عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راح نديرو كيف دي كريب سالي اون فارس تاع البولي و لي ليغوم، ونديرو لهم تانيك اون صوص فرomاج. حيجونا بزاف بنان، يجونا خفاف والبنه ما شاء الله. الى عجبتكم لا ريسيت تاع اليوم ما تنساوش تاكتيفيو لا كلوش باش يوصلكم كل ما هو جديد. تبعوا معايا لي زانغريديون. عندي هنايا 2 كيسان تاع الماء، كاس تاع الحليب، 2 حبات ولاد الدجاج، وعندي هنايا كميه قليله من المعدنوس قطعته رقيق، 2 سنينات توم غابي، وهنايا حوالي 2 مغارف كبار تاع ماكله تاع الزيت، وهنايا حبه طوماطيش نقيتها ونحيت لها الزريعه تاعها وقطعتها دي بتي دي كيما راكم تشوفوا. وبور لي زيبيس نسحقوا شويه ملح، شويه فلفل كحل، وبيان سور لا فارين حسب الحاجه. بسم الله نبداو لا بريباراسيون. هنايا اول حاجه في لو ريسيبيون ندير هذوك 2 كيسان تاع الماء حيخلي لنا لي كريب تاعنا صالي بزاف خفاف. نزيدو عليه هذاك الكاس تاع الحليب وهذوك 2 حبيبات ولاد الدجاج. بريسك نديرو لي زانغريديون كامل كيف هكذا، ونزيدو عليه هذوك 2 مغارف كبار تاع ماكله تاع الزيت، وبيان سور نزيدو رشه تاع الملح مع كميه القليله تاع الفلفل الكحل، ونبداو نخلطو كامل هاد لي زانغريديون غير بلو فوي حتى ينسجموا لنا كامل المقادير. وهذوك لي زويت فتحوا بيان خلطوهم مليح. بعد ما خلطتهم بيان نبداو نزيدو في لافارين. الفارينه كيما نقول لكم توجور غربلوها باش تحصلوا على نتيجه مليحه. فوالا فارينه حسب الحاجه، خلطوها بيان بلو فوي حتى نحصلوا على لا تيكستور تاع لي كريب، القوام تاع لي كريب. نخلطوا بيان باش ما يجوناش هذوك لي غرومو، وتوجور نواصلوا نزيدوا لا فارين حتى نوصلوا للقوام المطلوب. بعد ما تحصلت على لا تيكستور ولا على القوام اللي كنت نحوس عليه، هنايا لا بات تاعي ولا لاباري تاع لي كريب ما جاونيش فيها لي غرومو باسكو خلطتها بيان. نتوما الا خرجوا لكم لي غرومو تقدروا تصفوها نورمال، يا با سوسي. فوالا خلطوها بيان بلو فوي هكذا حتى نتحصل على هاد لا تيكستور. هنايا نزيد لي زانغريديون الاخرين، نزيد هادوك 2 سنينات تاع الثوم غابي بيس قلت لكم لي كريب تاعنا تاع اليوم راح يكونوا صالي. الوغ في لاباط نخلط لهم الثوم لا طوماط، ونزيدو رشه تاع المعدنوس حيجوكم بزاف بنان. ديجا لاباط هكذا وحدها ميم لو كان ما ديرولهاش اون فارس وحتجيكم بنينه. فوالا هكذا ونخلطوهم بيان غير بلو فوي. كنت ديجا درت معاكم في لاشين لا ريسيت تاع دي كريب سالي، بصح درتها لكم بلا فيونداشي ودرتها لكم على شكل شغل دي لازاني، درت لكم شغل اون تارت. اللي راهي انتريسي نخلي لكم في لا بار دانفو لا ريسيت. فوالا اليوم جبت لكم حاجه جديده، اون فارس جديده بأون صوص، ميم الشكل تاعهم راح يكون جديد. نتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. فوالا بعد ما خلطت كامل لاباري ديالي نغطي لو ريسيبيون بالبابي فيلم ونخلوهم يروبوزيو شويه. جوزو دوكاتيك لي زانغريديون تاع لا فارس. عندي هنايا حبه بصل كبيره قسمتها هكذايا كيما راكم تشوفوا بشكل صغير. هنايا عندي حبه فلفل حلو حمراء كيف قطعتها دي بتي دي. هنايا كيف حبه فلفل حلو كولور فيرت، حبه فلفل حلو خضراء ولا طرشي قطعته بشكل صغير. وهنايا كاضافه حبيبه فلفل حر كيف قطعتها هكذا مرصوات صغار. هنايا عندي كميه تاع صدر تاع الدجاج مرحي بالنسبه لا كونتيتي حسب الرغبه. هنايا عندي شويه زيتون خضر افيلي شللته بيان ونقصت له كامل الملوحيه ديالو. هذا سي فاكولتاتيف، اللي ما حبش تزيدوا ما تزيدوش، بصح تزيد لكم في لو غو وفي البنه. وبور لي زيبيس عندي شويه ملح شويه فلفل كحل وشويه فلفل عكري. هنايا في مقله درت كميه قليله من الزيت ونبداو نقلو في البصل ديالنا هكذا. نزيدو عليه هذاك الفلفل ونخلو الخضره ديالنا تتقلى وتدبال في غردها.
بعد ما دبلنا شويه هذوك لي سورت تاع الفلفل والبصل، هنايا نزيدو عليهم هذاك الصدر تاع الدجاج اشي. فوالا نحلوه بيان هكذا ونخلوه يدبل ويتخلى كامل مع هاد لي ليغوم. دا نحلوه غير بلا كويير ونخلوهم يتخلاو كامل في راحتهم. هنايا نتبلوا لافارس ديالنا كيما قلت لكم، شويه ملح شويه فلفل كحل وشويه فلفل عكري. نتوما تقدروا تزيدوا لي بيس اللي حبيتو، تقدروا ديروا ميم تاع شاورما كيف يجيكم بنان. انا اليوم حبيتهم هكذايا سامبل. انا نعطيكم ليدي وانتوما تفننوا في لو غو. فوالا نخلطوهم بيان، نزيدوا عليهم هذيك الكميه تاع الزيتون، تحبوا ميم تستغناو عليها ولا تعوضوها ميم بشويه مايس، كيف لافارس تاعكم حتجيكم بنينه. هنايا نعطيكم اون بوتيت استوس، نعطيكم تدبيره صغيره كي تخدموا هكذايا دي فارس باش تفارسيو لداخل دي كريب ولا دي ساندويتش ولا لافارس تاعكم، ديروا عليها مغرفه كبيره تاع ماكله تكون بيان بومبي هكا. انا ما عمرتهاش مليح هكذا باش تكون مقببه بيان تاع لا فارين هكذا على لافارس ديالكم. لا فارين راح تحكم لكم لافارس، ما تخليهاش تجي مفته، كل مرسوين هكذا حتتماسك شويه. فوالا ونخلطوا كامل هاد لي زانغريديون ونخلوهم يتقلاو غير في غردهم. ما راح نزيد لهم انا حتى قطره ما، نخلي داك لو بولي يطيب غير في الماء تاع البصل والماء تاع الفلفل هكذا باش تجيني لافارس تاعي شغل مشويه فيها الكو تاع الشواء، ما تجينا شغل تكتوكه. فوالا نخلطوها بيان ونخلوها تتجمر وطيب غير في غردها. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا بديت نطيب في لي كريب ديالي. هنايا قليت شويه فريت، حنرافق هاد لي كريب بلي فريت. وهنايا كيما راكم تشوفوا عندي لاصوص بعد ما خليتها بردت بيان، فوالا راهي في المقله. وهنايا عندي اون كريم فرomage ولا اون صوص فرomage كريمه الجبن. فوالا هذه خدمتها معكم ديجا في الفيديو السابق، انا حنخلي لكم لو لين تاع لا ريسيت في لا بار دانفو. فوالا دون اون كريبيير دهنتها بشويه زبده كيما راكم تشوفوا معايا، خليتها سخنت بيان ودرت لاباري ديالي تاع لا كريب نخليها طيب من الجهه الاولانيه جوست غير طيب وتبدا تحمر وتشد روحها بيان، نقلبوها على لوطر كوتي. فوالا نقلبوا لا كريب تاعنا من الجهه الاخرى. فوالا توجور ديروهم على نار قليله باش يطيبوا لكم بيان هكا. نقص لها شويه ونبداو نديرو في لو مونتاج تاع لي كريب تاعنا. اول حاجه ندير هنايا لا كريم فرomage. هنايا حاجه اختياريه، كل وحده ديروا واش حبت، تحبوا ديروا طون تحبوا تخلوهم هكذايا سامبل غير بالخضره ديجا لاباط تاعهم راهي مدوزنه، كل وحده دير على حساب مقدورها ولا على حساب لو غو تاعها. فوالا هنا نديروا لا كريم فرomage. هنايا ندير هذيك لا فارس تاع الخضره مع لو بولي، نمشوها مليح على بها. قلت لكم خلوهم على نار قليله لو طون اللي رانا نديرو في لو مونتاج لا كريب تاعنا راهي طيب من الكوتي الاخر. فوالا نمشوها بيان، نديرو كلكو فريت نمشوها بيان وبلاطيوها باش يتغلقوا لنا مليح باش ما يجوناش خشان هكذا. وهنايا عندي شويه فرomage غابي نديروه من الفوق. توجور اخدموا فوق لا كريبيير ديالكم باش هذاك لو فرomage يذوب. راني نزيد هنايا من الفوق شويه لاصوص هكذا، نشوف لا كريب تاعي اسكو طابت من تحتها. وي طابت، الوغ نقلبوها هكذا اون دو وبلاطيوها بيان غير بلا سباتول. فوالا نخلوها تتحمر على لي دو كوتي هكذا. هنايا راني نزيد ندهن لا كريبيير ديالي بالزبده باش لي كريب تاعنا يجونا شويه كروستيونط. فوالا شويه مقرمشين نمشوها بيان هكذا. وكي تتحمرنا مليح من هذا الكوتي نقلبوها على الكوتي الاخر. فوالا توجور زيدوا غير شويه زبده باش تحصلوا تانيك على اون بيل دورور هكذا.
فوالا. ونقلب لا كريب ديالي على الجهه الاخرى باش تزيد تحمر لي بيان وتاخذ لي هذيك القرماشه. هكذا نبوجيوها غير شويه، راهي سخونه، ونخلوها تتحمر. كما شفتوا معايا طريقه بزاف سهله وحتتحصلوا على نتيجه مليحه. توجور بلا ميم ميثود. حنزيد نطيب واحده اخرى، ندهنوا لا كريبيير تاعنا بشويه زيت، وتوجور نار قليله كما قلت لكم هكذا. ونبداو نديرو في لاباري تاعنا تاع لي كريب. نمشوها بيان ونواصلوا بنفس الطريقه. نديرو لا صوص فرomage، لا فارس، كلكو فريت او دو فرomage. نكمل بنفس الطريقه. فوالا كيما هنايا باغ اكزومبل وين ما مشات لكمش لاباط غير بلا لوش تقدروا تزيدوا هكذا شويه لاباري، باسكو كي نديروا لها الخضره تولي شويه ثقيله. ونمشوها كامل هكذا. فوالا نكمل انايا لي كريب ديالي كامل بلا ميم ميثود، كامل بنفس الطريقه. ونتلاقاو ان شاء الله في لو بلا دو دريساج. هامليك لي كريب ديالنا في الشكل النهائي بعد ما وجدوا. كما راكم تشوفوا فيهم خرجوا ما شاء الله، جو بيان دوغي، طابوا مليح ما تحرقوش. فوالا كما شفتوا معايا اون ريسيت تري فاسيل ا فير، بزاف سهله en même temps فيتاميني. فيها الخضره، فيها لو بولي، فيها دو فرomage. فوالا وانتوما كل واحد يستعمل حسب مقدوره، كل واحد يستعمل سولون لو شوا اللي يحب. نقسم معكم حبه نشوفوا كيفاش جاتنا من الداخل. بسم الله. فوالا شوفوا شحال طريين وخفاف ومام تانيك ماشي ناشفين. شوفوا يتقسموا وحدهم. فوالا نوريكم من قريب كيفاش جاونا. شوفوا كيفاش جاو من الداخل بهذيك لا كريم فرomage ولا صوص فرomage. شوفوا ماشي ناشفين كامل ما شاء الله، بزاف هايلين. شهيتكم في الجنه ان شاء الله. كما شفتوا معايا كما قلت لكم اون ريسيت بزاف سهله وتقدروا ديروها في رمشتين. الوغ هذه هي لا ريسيت تاعنا تاع نهار اليوم اللي كانت دي كريب سالي. كما شفتوا معايا نتمنى ان شاء الله تجربوها وتشاركوني تطبيقاتكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.